جايب لكم عرض خاص، السعر بس 1000 دينار. تخيلوا السليبرات اللي موجودة قدامكم راح يصير سعرهن فقط 1000 دينار. تعالوا وياي اشوفكم الموديلات. بس باعوا لي باعوا لي باعوا لي الكميه. طبعا النسائي والاطفال والشبابي كله على 1000 دينار. شكو قطعه قدامكم. خلينا نبلش بالعملاق مالتهم. طبعا موجود عنده 12 قطعه بس. بس باعوا لي الجمال مالته. على بيجي يبيعونه بالسوق 12، 15. جبنا لكم نبيعها لكم هالمرة بسعر 1000 دينار، كمية محدودة بس 12 قطعه. تعالوا راويكم الالوان مالته. تعال افتح لي هذا اللون، هذا اللون البيجي مالته. سعره راح يكون فقط بهذا الالف. موجود عندي كرتون واحد، الكرتون بيه 12 قطعه بس. تعالوا وياي اشوفكم الموديل. باعلي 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 الجمال. سعره ايش قد يابا؟ 1000 دينار فقط 1000 دينار بس. اعطيني هاي، شنو هذا؟ شنو هاي؟ شو الجمال يابا؟ شو الكيات هاي؟ حلويات يا حلويات. سعره 1000 دينار. هلا تعالوا وياي شوفوا الموديلات البقيه. النساء يابا، النساء كلها سعره على 1000 دينار بس. باعلي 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 الجمال يابا باعلي. طبعا موديلاته بالوان، حد يقول لي كمية قليله، بس باعلي كمية خير من الله موجودة داخل الكرتون. سعر القطعة بس ب 1000 دينار بس. باعلي الجمال، باعلي الكياته. كنا نبيعها على 3 و2000، اليوم هسه صار سعرها بس بهذا الالف.